بتعرفي يا بنت، في بنت صغيرة وقت شافتك قالت بس اكبر بدي يصير مثلها. وفي شاب من اول ما شافك لهلأ بيطلع بوجوه الناس ليرجع يشوف وجهك. في عالم بيعتبروكي قدوتهم بالحياة، وبتعرفي انه بيتكن مو حلو بدونك، لانه انتي الحياة الجواته، وانه انتي اميرة حبيبك وامك وابوكي وسند اخواتك والمحبوبة بين رفقاتك. انتي الضحكة البريئة، انتي الحياة، لا تستهيني بحالك.